السلام عليكم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما في افضل حال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وحشتوني كتير كتير كتير. كل عام وانتم بألف خير. خلصنا رمضان وخلصنا العيد ورجعنا لأيامنا العادية من تاني، وجاية لكم بأجمل وأحلى قرص بيتي بالقشطة قطنية هشة، يعني ولا الأفران ولا أي حاجة بقى كانت، يعني المقادير المظبوطة جدا، طعم التمام، والتسوية الصح خالص. وعاوزة أقول لكم بقى حصل معايا في الفيديو ده حاجة خطيرة بجد. الزهايمر اشتغل معايا تمام بجد، يعني هتشوفوا وهتعرفوا بنفسكم. الله المستعان. شايفين جمال القرص؟ تسويتها من الوش ومن القاع. وأقول لكم على سر جمال الوجه بالشكل ده معايا إن شاء الله في الفيديو. لايك وشير وسبسكرايب، ويلا نسمي الله ونبدأ وصفتنا الجميلة. وبسم الله. ومعايا في البداية كوباية الا ربع من اللبن الحليب. اللبن الحليب هنا دافي فاتر، مش سخن ولا ساقع. في البولة الصغيرة كده نعمل اختبار للخميرة. لو انت واثقة في الخميرة بتاعتك تقدري تستخدميها على طول. تمام. انا هنا هستخدم باكت من الخميرة اللي هو 16 جرام تقريبا، بيعمل معلقة كبيرة. عليهم بمعلقتين كبار من السكر الحبيبات بالشكل ده، وببدأ ان انا ادوبهم كويس جدا مع بعض وبقلبهم خالص. وبعد كده هغطيهم واركنهم جانبا يختمروا بقى كده في مكان دافي لوقت ما نستخدمها وتكون اختمرت باذن الله. ومعايا في البوله الكبيره او طبق كبير بقى علشان نبدا ان احنا نعجن القرص بتاعتنا فيها. وهبدا ان انا انخل كيلو من الدقيق، كيلو كامل. تمام. لازم ننخله كويس جدا الدقيق بتاعنا، حتى لو في الاكياس لازم ننخله. الدقيق اللي انا مستخدماه هنا دقيق متعدد الاغراض، اللي هو السايب مش الاكياس، من المحلات عادي خالص. تمام. نزلت عليه بنص معلقه من الملح ومعلقه كبيره من البيكنج باودر، وعليهم بمعلقتين من السمسم كده محمصاهم في معلقه سمنه. وابدا ان انا اقلب كل المكونات الجافه مع بعض. لما بنحمر السمسم احنا في السمنه وننزله بيطلع ريحه جميله جدا، غير انك تشتريه جاهز او تحطيه ابيض زي ما هو. هنا نزلت بقى بكوبايه من السمنه، طبعا الكوبايه المعياريه اللي هي سعه 250 مللي. وعليهم بحوالي نص كيلو من اللبن الرايب. كيلو الدقيق بياخد معانا نص كيلو من اللبن الرايب. ده طبعا لبن رايب بيتي زي الفل. طيب لو مش متوفر عندك اللبن الرايب تقدري تستخدمي الزبادي او تستخدمي لبن حليب، وتضيفي له معلقه من الخل، هتلاقيه بقطع معاكي وبقى زي اللبن الرايب بالظبط. لكن الصراحه انا مش بحب اعجن خالص القرص البيتي بالميه او باللبن الحليب. هنا بعد ما عجنت العجينه بتاعتي كويس جدا ضفت لها معلقتين من القشطه كده، يا جماله بجد تحفه. الزهايمر اللي حصل معايا بقى يا حبايبي في الحته دي، عايزه اقول لكم نسيت خالص اني اضيف الخميره. شفتوا بقى اللي انا فيه؟ مش قادره اقول لكم قد ايه انا صدمت. انا عماله اعجن في العجينه مش عايزه تلم معايا، وبعدين محتاجه مني لبن رايب كتير وهو المفروض بتاخد نص كيلو. اكتشفت بعد كده ان انا نسيت اصلا اضيف الخميره باللبن بتاعنا. الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل. طبعا عالجتها كويس جدا. زودت، ضفت لها دقيق وضفت لها ماده دهنيه تاني لحد ما لمت معايا وبقت زي الفل. والله ما بارك، كانت اطعم واحلى قرص. وزي ما احنا ما شايفين طبعا بناخد قطعه كده ونفردها على ايدينا ونختبرها. وبعد ما خلصت الكميه بتاعتي كلها وفي الصاج كده اللهم بارك رصتهم، عايزه اقول لك كمان تقدري ان انت تسيبيها تختمر. بعد ما تعجنيها تسيبيها نص ساعه وبعدين تبداي ان انت تقطعيها، وبعد كده تسيبيها برضو نص ساعة كمان بعد التقطيع. لكن انا اشتغلت على طول وسبتها تقريبا اخدت معايا ساعة او ساعة وربع. طبعا نقدر نشغل التخمير السريع بتاعنا ان احنا ندفي الفرن 5 دقايق وبعدين نطفي النار خالص وندخلهم، هتبقى كويسة جدا. ولكن لو انت واخده وقتك براحتك سيبيها مفيش مشكلة خالص. وبعد ما اختمرت معايا اللهم بارك زي ما احنا ما شايفين طبعا اختلف شكلهم واختلف الحجم بتاعهم. وقبل ما ادخلهم الفرن التركات بتاعتنا الجامدة دي جدا اللي دايما بنعملها سوا مع بعض، دهنة القشطة من على الوجه بالشكل ده خطيرة. طب لو انا مش عندي قشطة اقدر استخدم زبدة، مفيش مشكلة خالص، لكن بلاش زيت لانه ممكن ينشف معاكي القرص. شايفين دهنة القشطة دي بقى بتدي اللمعة والجمال اللي شفناه في بداية الفيديو، وكمان بتدي طراوة للقرصة وبتخلي طعمها مسكر خطيرة بجد، بتخلي ريقها مسكر زي العسل. ولو عملتي القرص ونسيتي ان انت تدهنيها قبل ما تدخليها الفرن، هقولك يا ست الكل ادهنيها بعد ما تطلع من الفرن بالشكل ده. ادهنيها بدهنة القشطة او دهنة السمنة، هتخلي فيها اللمعة والشكل تحفة، هتخليها معاكي حاجة تانية خالص. وعلى طول اول ما تطلع معانا من الفرن بنغطيها كده عشان تفضل معانا طرية وزي العسل. عايزه اقول لكم طبعا بندخلها على فرن مسبق بالتسخين درجه حراره عاليه جدا 200. ما بتاخدش مننا من 10 ل 12 دقيقه.
ممكن اول صاج ياخد مننا 12 دقيقه او 15 دقيقه. تمام. انت بتتابعيها لما تاخد لون خفيف من تحت. تمام. شغلي لها الشوايه، بتاخد لون خفيف جدا من فوق، وبألف هنا وشفا. لينا طريقتين في العجن، ودي كانت طريقه منهم. الطريقه التانية اللي بنبسها زي الكحك، بس انا حبيت الطريقه دي وبعمل بيها على طول. وطبعا عملت معاكم الطريقتين قبل كده، وهسيب لكم الفيديوهات في صندوق الوصف، وهتظهر معاكم في علامه الاي. ودي كانت طريقتي، اعتمدوها بجد هتعجبكم جدا. انجح واجمل قرص. وتسلم ايديكم مقدما يا حبايبي، وربنا يحسن ما بين ايديكم جميعا يا رب، اللهم امين. دعوه حلوه من قلبكم، ولكم بالمثل ان شاء الله. لايك وشير للفيديو، والسلام عليكم.